أهلا وسهلا بكم أصدقائي في حلقة جديدة. أغنيتنا اليوم هي للفنان جوان حاجو، اسم الأغنية هي دلبرا قشنگ، هي كمان على طلب المتابعين. لنتعرف أكثر على الأغنية تابعوا معنا. طبعا أصدقائي الأغنية على مقام النهاوند اللي راح نستعمل فيها سي طبيعي. هاي هي سي طبيعي، طبعا مثل ما قلنا هاي سي بيمول، سي نصف بيمول، سي طبيعي. أغنيتنا تبع اليوم راح ندق فيها سي طبيعي. السلم الموسيقي هيك راح يكون: سول، لا، سي طبيعي، دو، ري، مي، فا، سول، سول، فا، مي، ري، دو، سي، لا. الأغنية على الشكل الآتي: لا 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 دو، دو سي دو ري دو سي دو سي لا لا، لا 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 دو، دو سي دو ري دو سي دو سي لا لا. نعيد بشكل أبطأ كمان: لا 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 دو، دو سي دو ري دو سي دو سي لا لا، لا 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 دو، دو سي دو ري دو سي دو سي لا لا. هالمقطع راح نعيده مرتين. طبعا أصدقائي المقطع الأخير كمان راح يكون مي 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 ري دو مي ري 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 دو سي ري دو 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 سي لا دو، دو سي دو ري دو سي دو سي لا لا. نعيد كمان: مي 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 ري دو مي ري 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 دو سي ري دو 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 سي لا دو، دو سي دو ري دو سي دو سي لا لا. هلا راح نعزف الأغنية بشكل طبيعي.